ہے کہ ہمارے جامعات میں مسند حدیث پر حدیث پڑھانے کے لیے صرف اس شخص کو اجازت ملتی ہے کہ وہ حدیث پڑھائے کہ خود اس سے لے کر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ایک حدیث سے پڑھاؤ. تب کہیں جا کر وہ یوں کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر ہمارے حضرات کے نام اور مشاہد کے نام سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ کون سا ایسا محدث حدیث ہے جس کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کم سے کم واسطے ہیں. اس کی سند کو عالی سند کہا جاتا ہے. چنانچہ اس وقت جامعہ شفیع لاہور میں الحمدللہ حضرت مولانا حضرت رحیم صاحب دامت برکاتہ ہم سب کے شیخ اللہ تعالیٰ ان کو کامل صحت عطا فرمائے. اس کی سند سب سے عالی سند ہے. تو آپ سب حضرات جو آن لائن تمام دنیا بھر کے علماء اس وقت سن رہے ہیں اور آپ تمام طلباء آج بڑی بابرکت یہ لمحات ہیں کہ جن میں آپ حضرات کی سند حدیث کی اجازت دے رہے ہیں. ان سب میں سند حدیث میں پھر بہت سی احادیث اتحادی حیثیت رکھتی. کچھ احادیث ایسی ہیں جو مسلسل بالاولیہ کہلاتی ہیں. یعنی جب بھی کوئی محدث حدیث کی سند بیان کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ والی حدیث بیان کی جاتی ہے. تو انشاءاللہ العزیز ہم اس سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. میں کروں گا کہ وہ اس سلسلے کا آغاز سند حدیث کا آگے سے بیان فرمائیں. پھر اس کے بعد حضرت کی طرف سے انشاءاللہ سند حدیث کی اجازت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول العلماء إذا حضر الماء فهو لديه. إذا حضر الأفاضل فالأصالة ذاك لا له. وقال الشيخ أزاد وأخاه في المسلسل الأولية والمبارك في ليلة الخميس وفي شهر المبارك وفي الأول وفي مجلس مبارك مجلس الحديث. إمام المبارك الإمام النووي صاحب رياض الصالحين وكتابه مبارك في الأربعين النووية. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون جلستنا هذه مباركة. فإن لم نكن نفسنا أو نفسه صلى الله عليه وآله وسلم قد صحبناه أن نصحب أنفاسه وأحاديثه وأقواله في هذا الكتاب. يجب على طالب العلم أن يحضر قلما. أي طالب علم بغير قلم ليس بطالب علم. أي طالب علم ليس معه قلم ليس بطالب علم. الآن أنتم ماذا تقرؤون وماذا تسمعون؟ لا أبد أن تدون. الذاكرة تخون. الذاكرة تخون. یہ تاریخ لکھو، یہ دن لکھو، سارے کچھ لکھو کہ اس دن ہم لوگ ادھر جمع تھے. مولانا فضل الرحیم دامت برکاتہم العالی، محمد یوسف دامت برکاتہم العالی موجود تھے. اس رات مبارک میں یہ پڑھی تھی. یاداشت سے ہمیشہ دھوکہ دیتی ہے. الذاكرة تخون. فلذلك يجب عليكم أن تكتبوا وتدونوا ماذا سنقرأ من الحديث المسلسل الأولية. كما أخبر الشيخ بأنه المحدث يقول وهذا أول حديث سمعته من مشايخي مسلسلا إلى سفيان بن عيينة. كل راوي يقول وهو أول حديث سمعته. أما المسلسل بالسادة الأحناف فهو مسلسل بالشيخ بالسادة الأئمة الأحناف من صاحب صدر الشريعة وصاحب المبسوط ومحمد بن حسن الشيباني إلى الإمام أبي حنيفة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذين الحديث
حديثين سنسمعها من الشيخ أو على الشيخ بأعلى الأسانيد، ثم نبدأ بسماع الأربعين النووية. فأتمنى منكم أن تنصتوا وأن تدونوا وأن ينفعنا الله سبحانه وتعالى بما نسمع وبما نقرأ، إنه ولي ذلك والقادر عليه. المسلسل الأولية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أما الحديث المسلسل بالأولية فقلتم شيخنا فضيلة الشيخ المحدث الحافظ فضل الرحيم الأشرفي حفظكم الله تعالى ورعاكم، فقلتم أخبرنا شيخنا العلامة المحدث محمد إدريس الكاندلوي إجازة إن لم يكن سماعا. قال حدثني شيخي المحدث خليل أحمد الأنصاري السهارنبوري المهاجر المدني، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني الشاء عبد القيوم بن عبد الحي الصديقي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني شيخ محمد إسحاق الدهلوي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني الشيخ عبد العزيز بن الشاه ولي الله الدهلوي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني أبي ولي الله الدهلوي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن حسن القراني الكردي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني أبي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني الإمام صفي الدين أحمد بن محمد القشاش المدني، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني أبو المواهب أحمد الشناوي، وهو أول حديث سمعته منه. عن جماعة منهم الشيخ علي بن عبد القدوس، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني الشيخ أحمد بن حجر المكي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني الزين زكريا الأنصاري، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني الحافظ شهاب أحمد بن علي بن حجر العسقلاني، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا الحافظ زين الدين أبو الفضل عبد الرحيم بن الحسين العراقي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا أبو الفتح صدر الدين محمد بن محمد بن إبراهيم الميدوني، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا النجيب أبو الفرج عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا الحافظ أبو الفرج عبد الرحمن بن علي الجوزي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح المؤذن النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني والدي أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى بن بلال البزازي بالزاي بين المعجمتين، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم العبدي النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال حدثني سفيان بن عيينة، وهو أول حديث سمعت منه. وإليه ينتهي التسلسل بالأولية. عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ما شاء الله. وأمة النبي صلى الله عليه وسلم أول من يدخلون في الجنة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا معهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن محمد بن الحسن بن الشيباني الحنفي عن إمام الأعظم أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي عن علقمة بن مرسد عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث جيشا أو سرية أوصى إلى صاحبها بتقوى الله في نفسه خاصة، وأوصاه بمن معه من المسلمين خيرا، ثم قال: اغزوا بسم الله في سبيل الله، قاتلوا من كفر بالله، لا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا، وإذا لقيتم عدوكم من المشركين فادعوهم إلى الإسلام، فإن أسلموا فاقبلوا منهم وكفوا عنهم، وأخبروا أنهم كأعراب المسلمين يجري عليهم حكم الله الذي يجري على المسلمين، وليس لهم في الفيء ولا في الغنيمة نصيب، فإن أبوا فادعوهم إلى إعطاء الجزية، فإن فعلوا فاقبلوا ذلك منهم وكفوا عنهم. وإذا حاصرتم أهل حصن أو مدينة فسألوكم أن تنزلوهم على حكم الله فلا تنزلوهم، فإنكم لا تدرون ما حكم الله فيهم، ولكنهم على حكمكم، ثم احكموا فيهم مما رأيتم. وإذا حاصرتم أهل حصن أو مدينة فأرادوكم على أن تعطوهم ذمة الله وذمة رسوله فلا تعطوهم ذمة الله ولا ذمة رسوله، ولكن أعطوهم ذممكم وذمم آبائكم، فإنكم إن تغفروا ذممكم فهو أهون. نبدأ بقراءة النووية. القراءة عندكم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبأسانيدكم المتصلة شيخنا حفظكم الله تعالى إلى الأربعين النووية. قال رحمه الله تعالى: قال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة المسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين. الشيخ لو أتصل على الواتساب أفضل، الواتساب واجعله أمام الشيخ يكون الصوت واضح. تسمعوني شيخي؟ صوت خافت ضعيف، صوت ضعيف. تسمعني الشيخ أنت؟ أنا أسمعك جيدا بس صوتك ضعيف شيخ عندنا. لحظات فقط، لحظات. لو كان هكذا يكون الصوت أفضل، الصوت واضح هكذا، الصوت واضح هكذا. إذا أبدأ هكذا ويكون الصوت واضح. قال: وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين
وبسنن مستنيرة للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم أجمعين من طرق كثيرات بروايات متنوعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حافظ على أمتي. هكذا الصوت واضح شيخي؟ الصوت واضح هكذا؟ شيخ الصوت واضح عندنا، لو احنا نقرأ يكون أفضل. نعم نعم، يقرأ أحدكم ونحن نسمع. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم أجمعين من طرق كثيرات بروايات متنوعات أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها قال الشيخ الإمام العالم والزاهد العبد والبريء ناصر الدين مفتي الشام بالفضل محيي الدين أبو زكريا يحيى بن شرف بن حسن بن حسين النووي قدس الله روحه ونور ضريحه. الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق أجمعين باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم من المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد المكرم القرآن العظيم المستمرة على تعاقب السنين وبسنن المستنيرة للمستشرين. أما بعد، فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم أجمعين من طرق كثيرات بروايات متنوعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. وفي رواية: بعثه الله تعالى فقيها عالما. وفي رواية أبي الدرداء: وكنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. وفي رواية ابن مسعود: قيل له: ادخل من أي أبواب الجنة شئت. وفي رواية ابن عمر: كتب في زمرة العلماء العشر في زمرة الشهداء. واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثرت طرقه. وقد صنف العلماء رضي الله عنهم في هذا الباب ما لا يحصى من المصنفات. وأول من علمته صنف فيه عبد الله بن المبارك، ثم محمد بن أسلم الطوسي العالم الرباني، ثم الحسن بن سفيان النسبي، وأبو بكر الآجري، وأبو بكر محمد بن إبراهيم الأصبهاني، والدارقطني، والحاكم، وأبو نعيم، وأبو عبد الرحمن السلمي، وأبو سعيد الماليني، وأبو عثمان الصابوني، وعبد الله بن محمد الأنصاري، وأبو بكر البيهقي، وخلائق لا يحصون من المتقدمين والمتأخرين.
وقد استخرت الله تعالى في جميع 40 حديثا اقتداء بهؤلاء الأئمة الأعلام وحفاظ الإسلام. وقد اتفق العلماء على جواز العمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال، ومع هذا فليس اعتمادي على هذا الحديث بل على قوله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة: ليبلغ الشاهد منكم الغائب، وقوله صلى الله عليه وسلم: نظر الله أمرا سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها. ثم من العلماء من جمع 40 في أصول الدين، وبعضهم في الفروع، وبعضهم في الجهاد، وبعضهم في الزهد، وبعضهم في الأدب، وبعضهم في الخطب، وكلها مقاصد صالحة رضي الله عن مقاصدها. وقد رأيت جمع 40 أهم من هذا كله، وهي 40 حديث مشتملة على جميع ذلك، وكل حديث منها قاعدة عظيمة من قواعد الدين. وقد وصفه العلماء بأن مدار الإسلام عليه أو هو نصف الإسلام أو ثلثه أو نحو ذلك. ثم ألتزم في هذه 40 أن تكون صحيحة، ومعظمها في صحيحي البخاري ومسلم، وأذكرها محذوفة الأسانيد ليسهل حفظها ويعم الانتفاع بها إن شاء الله تعالى. ثم أتبعها بباب في ضبط خفي ألفاظها. وينبغي لكل راغب في الآخرة أن يعرف هذه الأحاديث لما اشتملت عليه من المهمات واحتوت عليه من التنبيه على جميع الطاعات، وذلك ظاهر لمن تدبره. وعلى الله الكريم اعتمادي، وإليه تفويضي واستنادي، وله الحمد والنعمة، وبه التوفيق والعصمة. الحديث الأول: الأعمال بالنيات. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النسابوري رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. الحديث الثاني: مراتب الدين: الإسلام والإيمان والإحسان. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال: يا عمر وتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. الحديث الثالث: أركان الإسلام. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. الحديث الرابع: مراحل خلق الإنسان وتقدير رزقه وجله وعمله.
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حما ألا وإن حمى الله تعالى محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. الحديث السابع عن أبي رقية تميم رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين مع عامتهم رواه مسلم. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم. الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم رواه البخاري ومسلم. الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر عشاء فأخبره يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه مسلم. الحديث 11 عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. الحديث 12 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه حديث حسن رواه الترمذي وغيره. الحديث 13 عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. الحديث 14 عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم إلا بعهد 3 الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة رواه البخاري ومسلم. الحديث 15 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه رواه البخاري ومسلم.
الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصيني، قال لا تغضب، فردد مرارا قال لا تغضب. رواه البخاري. الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن بن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئات الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. الحديث التاسع عشر عن ابن العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا ولا يزروك بشيء لم يزروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرف في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. الحديث عشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. الحديث الحادي والعشرون عن ابي عمرو وقيل ابي عمرو سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الاسلام قولا لا اسال عنه احدا غيرك، قال: قل امنت بالله ثم استقم. الحديث الثاني والعشرون عن ابي عبد الله جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله رواه مسلم. الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم يزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله، والله أعلم. الحديث الثالث والعشرون عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغزو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. الحديث الرابع والعشرون عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفركم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فاسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. الحديث الخامس والعشرون عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن الناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم.
قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة وفي بعض أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله يأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. الحديث السادس والعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس يعدل بين الإثنين صدقة ويعين الرجل في دابته فيحمله عليها أو يرفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة يمشيها إلى الصلاة صدقة ويميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. الحديث السابع والعشرون عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البر حسن الخلق والاسم ما حك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال جئت تسأل عن البر؟ قلت نعم. فقال استفت قلبك البر ما اطمأننت إليه النفس واطمأن إليه القلب والإثم ما حك في نفسك وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسند الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي رحمهم الله تعالى بإسناد حسن. الحديث الثامن والعشرون عن أبي نجيح العرباز بن سارية رضي الله عنه قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وزرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. الحديث التاسع والعشرون عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار؟ قال لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل من جوف الليل. ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت بلى يا رسول الله. قال رأس الأمر الإسلام وعموده والصلاة وذروة سنامه الجهاد. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه ثم قال كف عليك هذا. قلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال سكلتك أمك وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي. عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل فرض فرائض فلا تضيعوها وحد حدودا فلا تعتدوها وحرم أشياء فلا تنتهكوها وسكت عن أشياء رحمة لكم غير النسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. الحديث الحادي والثلاثون عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. الحديث الثاني والثلاثون عن أبي سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا. ورواه مالك رحمه الله تعالى في الموطأ عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوى بعضها ببعض. الحديث الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكره. حديث حسن رواه البيهقي وغيره وهكذا وبعضه في الصحيحين. الحديث الرابع والثلاثون عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. الحديث الخامس والثلاثون
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يقتله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره 3 مرار. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا فنفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله لم يسع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال إن الله تعالى كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحهما بهذه الحروف. فانظر يا أخي وفق الله وإياك إلى عظم لطف الله تعالى وتأمل هذه الألفاظ. وقوله عنده إشارة إلى الاعتناء بها وقوله كاملة للتوكيد وشدة الاعتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها ثم تركها كتبها الله عنده حسنة كاملة فأكدها بكاملة وإن عملها كتبها الله سيئة واحدة فأكد تقليلها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة فلله الحمد والمنة سبحانه لا نحصي ثناء عليه وبالله التوفيق. الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إليه بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي سيسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. الحديث 40 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبه فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحة لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. الحديث 42 عن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك لو بلغت ذنوبك عن السماء إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي رحمه الله وقال حديث حسن. خاصة وعامة
سب کو اجازت ہے بیٹھے انشاءاللہ. یہ مائک دیتے وہ تو دیتے اس کو ہوتے کی یار امید سے بچی وهذا آخر ما قصدته في بيان الأحاديث التي جمعت قواعد الإسلام وتضمنت ما لا يحصى من أنواع العلوم في الأصول والفروع والآداب وسائر وجوه الأحكام. وها أنا أذكر بابا مختصرا جدا في ضبط ألفاظها مرتبة لئلا يغلط في شيء منها وليستغني بها حافظها عن مراجعة غيره في ضبطها، ثم أشرع في شرحها إن شاء الله تعالى في كتاب مستقل، وأرجو من فضل الله تعالى أن يوفقني فيه لبيان مهمات من لطائف وجمل من الفوائد والمعارف لا يستغني مسلم عن معرفة مثلها، ويسهر لمطالعها جزالة هذه الأحاديث وعظم فضلها وما اشتملت عليه من النفائس التي ذكرتها والمهمات التي وصفتها، ويعلم بها الحكمة في اختيار هذه الأحاديث الأربعين، وأنها حقيقة بذلك عند الناظرين، وإنما أفردتها عن هذا الجزء ليسهل حفظ ذا الجزء بانفراده، ثم من أراد ضم شرح إليه فليفعل، والله عليه المنة بذلك، إذ يقف على نفائس اللطائف المستنبط من كلام من قال الله في حقه وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، ولله الحمد والمنة أولا وآخرا باطنا وظاهرا على نعمه. الحمدللہ اس وقت دنیا بھر سے 500 علماء الحمدللہ اس وقت آن لائن ہیں، جو کہ انہوں نے ابھی امام نووی رحمہ اللہ کی کتاب 40 سے 40 احادیث سنی۔ حضرت مولانا فضل الرحیم صاحب کی تمام اسناد سے اور حضرت مولانا فضل الرحیم صاحب دامت برکاتہم نے ان تمام احادیث کی اجازت دی اپنی تمام سندوں کے ساتھ۔ اب وہ تمام طلبہ جتنے موجود ہیں ان سب کو حضرت نے اجازت عطا فرما دی ہے۔ اليوم الحمدللہ ہم سمیع علماء في كل العالم موجود، الحمد لله. فقد سمعنا هذا الكتاب المبارك 40 النووية على شيخنا فضل الرحيم حفظه الله تعالى، وقد أجازكم خاصة وعامة، وكذلك أجيزكم عن مشايخي خاصة وعامة۔ اس ناچیز کے پاس کل 10 سندیں ہیں، میں مختصراً بس چند منٹ میں ان 10 سندوں کا ذکر کر کے، جس میں بر صغیر کے تمام محدثین آ جاتے ہیں، کبار محدثین۔ نمبر 1، اس ناچیز نے بخاری شریف پڑھی حضرت مولانا محمد مالک کاندھلوی رحمہ اللہ سے، اور انہوں نے ایک مرتبہ حضرت مولانا رسول خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، حضرت مولانا علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور مرتبہ بخاری شریف پڑھی حضرت مولانا علامہ شفیع احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ سے۔ اس طرح آپ تمام علماء بخاری شریف میں شاگرد ہوئے، ایک واسطے سے علامہ شفیع احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور اسی طرح 2 واسطے سے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے۔ پھر اس ناچیز نے صحیح مسلم پڑھی حضرت مولانا عبد الرحمن الشفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، انہوں نے صحیح مسلم پڑھی حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے، اس لیے صحیح مسلم کی بھی اجازت آپ سب کو اس سند سے۔
صحیح مسلم جلد ثانی اس ناچیز نے پڑھی حضرت مولانا مفتی جمیل احمد صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور انہوں نے یہ کتاب پڑھی حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمہ اللہ سے، اس لیے یہ اس ناچیز کی عالی سند ہے کہ آپ کے درمیان اور حضرت سہارنپوری رحمہ اللہ کے درمیان 2 واسطے ہیں۔ اس کے بعد جامع ترمذی پڑھی حضرت مولانا موسیٰ روحانی بازی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور انہوں نے مولانا عبد الخالق صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، اور انہوں نے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے۔ اس طرح جامع ترمذی میں بھی آپ 3 واسطوں سے شاگرد ہوئے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ پھر تحاوی شریف پڑھی حضرت مولانا محمد عبید اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، جامع شفیعہ کے محتمم۔ انہوں نے تمام کتب کا آغاز کیا حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی نور اللہ مرقدہ سے۔ اس طرح آپ تمام حضرات شاگرد ہوئے حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے حدیث کے اندر 2 واسطوں سے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے توفیق عطا فرمائی کہ اس ناچیز نے الترغیب و ترہیب حدیث کی کتاب پڑھی حضرت علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور وہ براہ راست شاگرد تھے حضرت علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے۔ اس طرح آپ تمام طلباء و علماء حضرت علامہ انور شاہ کاشمیری رحمہ اللہ کے شاگرد ہوئے 2 واسطوں سے۔ پھر اسی طرح اللہ نے توفیق عطا فرمائی حدیث کی کتاب پڑھنے کی حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ اکوڑا کٹک والے، جو کہ حضرت مولانا سمیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم تھے۔ اس طرح آپ حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہوئے 2 واسطوں سے۔ 9ویں سند کے اس ناچیز نے تفسیر مکمل پڑھی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب قائد جویت، ان کے والد محترم حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، اور انہوں سے باقاعدہ انہوں نے جامع کی سند پر دستخط بھی فرمائے، حدیث کی اجازت بھی دی۔ اس طرح آپ حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حدیث میں شاگرد ہو گئے 2 واسطوں سے۔ پھر اس کے بعد آپ 10ویں اور آخری سند کہ موطا امام مالک اللہ نے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، جو دارالعلوم دیوبند کے محتمم تھے۔ چنانچہ آپ ایک واسطے سے شاگرد ہو گئے حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے۔ تو آج جو 40 نبوی کی 40 احادیث پڑھی گئی اور صحاح 6 کی تمام روایات کے سلسلے میں یہ ناچیز، یہ امانت آپ سب علماء کے اور وہ 500 علماء جو اس وقت آن لائن موجود ہیں، ان سب کو ان احادیث کی اور ان سندوں کی اجازت پیش کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن خلف الشاشة من شؤون الحديث والحوار صلى الله سبحانه وتعالى له الشفاء العاجل. وقد صبر معنا واجتهد معنا إلى آخر الكتاب، إلى أن أنهينا 42 حديث ما عدا الخاتمة، لأن الشيخ له احتياجات. وقد أجازكم الشيخ محمد يوسف خان وقد ذكر أسانيده إلى الكتب 6 بل إلى شرح معاني الآثار وأيضا موطأ الليثي، وإن شاء الله سنرسل لكم هذه الإجازة وأسانيد الشيخ مفصلة. وأيضا قد أجازكم الشيخ زبير الأشرفي بما سمعتم، وأيضا الشيخ طارق أيضا قد ذهب مع الشيخ لأنه مرافق للشيخ، وأيضا هو قد أجازكم. موجود الحمد لله. أيوة معلش العتب على عيني، هو موجود. فقد أجازكم جميعا بهذا الكتاب. وهذا كما قال المصنف يعني وإن كان حديث ضعيفا، من حفظ على أمتي 40 حديثا بعث يوم القيامة عالما فقيها أو شهيدا. 40 حديثا. لماذا؟ لأن هذه الأحاديث جمعت من محاسن الإسلام في الأخلاق والعقائد والعبادات، فمن حفظها وأتقنها وتفهمها فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم في زمرة الفقهاء مع الأئمة ال4 كالإمام أبي حنيفة والإمام مالك والشافعي والإمام أحمد وغيرهم. وقد أجرناكم عامة وخاصة بما سمعتم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم
بما سمعنا وبما قرأنا، والإجازة أيضا موجودة PDF على سترسل لكم بإذن الله. وأسأل الله سبحانه وتعالى الخير والصحة والعافية لنا ولكم ولمشايخنا أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم